نشرح في الفصل اللي هو قبله من كتاب مختصر منهاج القاصدين. قال فصل في شروط الرياضه، هي أسطر قليلة لكننا في المرة السابقة ذكرناها في عجالة، لكن هي محتاجة تنبيه يعني هذه أسطر قليلة. وصلت فصل في شروط الرياضه. قال المصنف رحمة الله عليه: واعلم أن من مشاهد الآخرة من شاهد الآخرة بقلبه مشاهدة يقين، يعني من شاهد أمر الحياة الآخرة بقلبه مشاهدة يقين، بمعنى أنه كأنه يراها حقيقة، أصبح بالضرورة مريدا لها. أصبح بالضرورة أنه إذا رأى هذا بقلبه وإذا اطلع على نعيم وحياة بقلبه فبالضرورة يصبح مريدا، هو شايف كأنه يرى كل شيء ويريد هذا الأمر لها، زاهدا في الدنيا. لأن الإنسان إذا رأى بعينه الشيء طيب رآه بعينه وتمتع بلذته، لما ينظر من هو أدنى منه ولا سيما إذا كانت ذنوبه شديد يعني، ففي هذه الحالة يشعر بأنه لا يريد هذا الشيء ويزهد فيه جدا. فكلام المصنف رحمة الله عليه رائع على صغر سنه رحمة الله عليه، يدل على أن الرجل كان مطلعا على هذا الأمر، فيقول أصبح بالضرورة مريدا لها، يعني الآخرة، زاهدا في الدنيا. هذه الدنيا لا تساوي عنده شيء مهما كان، لأنها بالنسبة له شيء يسير يعني سرعان ما يترك. قال: فإن من كان معه خرزة فرأى جوهرة نفيسة، واحد معه خرزة كده وبعدين رأى جوهرة نفيسة، هذا معنى الكلام، لم يبقى له رغبة في الخرزة، خلاص هو هذا شيء يسير جدا. ولذلك كان بعض مشايخنا قديما يتكلم في هذه القضية في السعي في الدنيا، فكان يكلمنا دايما في هذه المسألة، يقول لك أول ما تسعى الكلام ده زمان يعني، وتبقى ممن يرد له مثلا مال في كل شهر 5000 جنيه ولا 7000 جنيه، الكلام ده قديم قوي. دلوقتي بقى الله المستعان. فكان يقول هذا بالنسبة له يعني يخلي الإنسان يسعى جدا في هذا، فإذا رأى من كان دخله 50,000 وكذا يبقى يرجف ذلك يستحقره، فإذا رأى أصحاب الملايين يستحقر ما إليه، وهكذا هي النفس طبيعتها. لما ننقل هذه النفس من إن الدنيا دي كلها شيء يسير كخرزة كما قال المصنف، فينظر إلى هذا الزخرف العظيم فيزهد في كل الدنيا، فيزهد في كل الدنيا. ده معنى كلام المصنف، قال: زاهدا في الدنيا. فإن من كان معه خرزة فرأى جوهرة نفيسة لم يبقى له رغبة في الخرزة، فإذا قيل له بعها بالجوهرة أسرع في ذلك. يبقى اللي بيقول له ببيعها دي يعني ايه؟ واحد معاه الجوهرة التعريفة دي، واحد قال له أنا هديك جوهرة نفيسة جدا بملايين أو بمليارات، تشتري دي يعمل ايه؟ يحدفها في وش أرضه، مش كده؟ فهو ده الكلام اللي بيتكلم عليه المصنف رحمة الله عليه. قال: واعلم أن من رزقه الله تعالى الانتباه لذلك فإن عليه لسلوك الرياضه شرطا لا بد من تقديمه، ومعتصما لا بد من التمسك به، وحصنا لا بد من التحصن به. قال: فأما الشرط فهو رفع الحجاب لترك الذنوب. يبقى أول شيء يشترط في هذا الأمر إنه يبقى يترك الذنوب، وترك الذنوب يجعل الإنسان في يعني رقي عالي جدا، وترك الذنوب بالزهد في الدنيا يكون يعني مش هنقول الإنسان يعصم من الذنوب كلها، لا، ده صعب جدا بالنسبة لمن يعيشون في أزمتنا، لكن من ترك الذنوب زهدا فيها إذا علم ما عند الله تبارك وتعالى، وده المقصود. فيقول: فأما الشرط فهو رفع الحجاب بترك الذنوب، وأما المعتصم فشيخ يدله على الطريق، لابد أن يكون له شيخ. هنا لعلك ربما تقول هذا كلام الصوفية، فعلا هذا كلام ينتمي إلى الصوفية، لكن هذا في أي صوفية تكلمنا قبل كده؟ صوفية الأوائل الذين لم يكن عندهم يعني شيء من الشطحات، كانوا يربون تربية صحيحة، عندهم بعض الأخطاء أخذناها عليهم، ومش احنا أخذناها يعني العلماء أخذوا عليهم،
لكن كانت من الأشياء التي يعني تنسب إليه الخير هي مسألة التربية. إنه لما يبدأ يربيه على إيه بقى؟ يربيه على زهد وعلى طاعة وعلى عبادة وعلى علم. كل هذه حسبة واحدة، كل اسمها حسبة واحدة. فيقول المعتصم فشيخ، وأما المتعصب فشيخ يدله على الطريق لئلا تختطفوه الشياطين في السبل، لأن الشياطين بتلعب بالإنسان زي ما قلنا كده وتكلمنا في الحبال دي كثيرة جدا، إنه حتى في الصلاة يقول لك أنت بتصلي طالما الناس كده هيشوفوك خلوك أنت ترائي وما تصليش، أو على الناحية التانية يقول لك صلي وحسن صوتك عشان الناس تقول عليك كذا. فهذه الشياطين تلعب بالإنسان. خير ما في ذلك أن يصلي ويريد بذلك وجه الله عز وجل. مثلا يعني كلامنا في هذه الأبواب كثيرة يعني. قال فشيء يدل على الطريق لئلا تختطفوه الشياطين في السبل. وأما الحصن فالخلوة، وعليه من الطوائف مخالفة الهوى. الوظائف مخالفة الهوى. يبقى أول حاجة بقى في الفقرة الثالثة دي هو الخلوة. يعني ايه الخلوة؟ انك تترك الناس تصلي في جماعه وتجلس في البيت على طول ولا تسلم على الناس وكذا، ولا المقصود؟ امال ايه المقصود؟ نعم. وقله مخالفه الناس في امور الدنيا. القلب يخلو من عموم الدنيا بما فيها من اشياء يعني تجذبه، وكذلك ايضا هو يعمل ايه؟ ما يبقاش فيه في الدنيا مخالطه كثيره، مخالطه الناس مخالطه كثيره في ايه بقى؟ في امور دنيا يتكلم معهم في اشياء كثيره وكذا وكذا. قال فالخلو عليه من الوظائف مخالفه الهوى وكثره الذكر والاقتصاد في الاوراد، انه يقتصد في الايه؟ في الاوراد. ومنتهى الرياضه ان يجد قلبه مع الله ابدا. ودي يعني اجمل ما في الطريق، ان يكون قلب الانسان فين؟ دايما مع الله عز وجل، انه دايما يذكر الله، دايما يستأنس بالله، دايما يفرح بانه قاعد والله عز وجل هو في جلوسه كده يستحضر ان الله عز وجل يراه، وان هو يناجي الله وانه يكلم الله عز وجل ويستغفر الله ويشعر بان الله له رحمه وله قوه ويستطيع ان يزيل الدنيا دي كلها ويجيب غيرها ولا شيء عنده. يعني لو ان الله عز وجل ازالنا كلنا وسابقنا والمتقدم منا وجاء باخرين في مشكله؟ لا، صلى الله عليه وسلم مشكله. فلما تشعر بالانس بالله عز وجل هو ده المقصود هنا، انك تأنس بالله تبارك وتعالى. قال لا يكون بذلك الا بان يخلو عن غيره ولا يخلو الا بكل المجاهده، فهذا منهاج رياضه المريد وتربيته في التدريج. فاما تفصيل الرياضه في كل صفه فسياتي ان شاء الله. ده بالنسبه للرياضه هياتي ان شاء الله بعد كده يعني قدام في الكتاب ان شاء الله. ثم قال المصنف رحمه الله عليه: كتاب كسر الشهوتين، شهوة البطن وشهوة الفرج. وهذه من الأمور التي لعبت الشهوتين دول لعبوا بأكثر الناس. أكثر من على وجه الأرض لعبت بهم الشهوتين دول، شهوة البطن وشهوة الفرج والعياذ بالله. فتجد أن الشهوات دي أعلاها أنها تكفر، تجد الإنسان يكفر بالله وتنزل بالإنسان بقى بأعلى درجات والعياذ بالله الإجرام، وتتنزل به فتجد مستكثر ومستقل. امشي كده في وسط الناس، ايه هي رغبات الناس؟ هتجد امراض نفسيه كثيره، لكن اكثر شهوتين هي شهوه البطن والفرج. يقول شهوه البطن طعام والشراب والتلذذ، هذه الاشياء تجد بعض الناس تستطرف مساله كثيره. تجد بعض الناس مثلا يقول لك احنا النهارده ممكن نطعم كذا ونخلي الطعام الثاني الاسبوع اللي جاي. الاسبوع الجاي ايه؟ انت ممكن تموت الليله. فدي يعني. فيقول شهوه البطن من اعظم المهلكات والعياذ بالله، وبها اخرج ادم عليه السلام من الجنه. يعني اخرج ادم بايه؟ الشهوه. اي نعم. دي ثمرة كانت تفاحة؟ ايش؟ شجرة التفاحة عشان بس نشيل نعم. لا يوجد دليل على انها تفاحة، لان بعض الناس كتير من الناس خلينا نقرا التفاحة، فلا ليس كذا.
يعني هو آدم عليه السلام المقصود إن هو أكل من شجرة. الشجرة دي اللي نهاه الله عز وجل أن يأكل منها. فزين له الشيطان ده. فيبقى كلام المصنف إن طعام دخل البطن عامل إيه؟ خرج آدم من الجنة بطعام. قال وبها أخرج آدم عليه السلام من الجنة ومن شهوة البطن تحدث تحدث شهوة الفرج والرغبة في المال والعياذ بالله. لأن رغبة المال يأتي للشهوات دي. الإنسان لما بيسعى في حال المال ويحس إن المال دي ممكن يخلع قلبه عشانه، هو مش عشان المال في حد ذاته، ولكن ليه شهوة بعد ذلك، مش حكاية الورق نفسه. كان الإنسان لما بيستطرد في ده زي ما قلنا كده ممكن الورق ده في حد ذاته يتمتع بيه، وممكن لو كانت مجرد حاجات يقدر ياكلها حتى لحد ما موت نفسه. لكن أصل الإنسان يستطرد في شهوة المال الشهوتين اللي ذكرهم المصنف اللي هي بقى الفرج والفرج. قال ويتبع ذلك آفات كثيرة كلها من بطر الشبع والعياذ بالله. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال المؤمن يأكل في معين واحد والكافر يأكل في 7 أمعاء والعياذ بالله. وفي حديث آخر 7 أمعاء يعني يأكل كثير، مش 7 أمعاء يعني يكون دي 7 أمعاء من 7 أصناف وقال فاكرين طبعا الكلام ده. قال وفي حديث آخر ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه والعياذ بالله. ليه؟ لأن ملء هذا الوعاء يفقد أولا حلاوة الطعام، ثانيا يترتب عليه مسائل كثيرة، منها قلة العبادة، قلة الذكر، قلة العقل، قلة الهمة. كل ده بسبب الأكل. يعني أنا عايز أقول لك حاجة، أنا أقول لك مثلا الذي مثلا راجع درس الفلاني واكتب مثلا هنا تلخيص مثلا واقرأ وردك من القرآن وصلي ونام. رحت انت بعد ما مشيت المسجد من هنا رحت اكل اكله لذيذه، فقعدت تاكل في الاكل اللذيذ دي لحد ما تقول خلاص وفاضل حته تاخد الحته الثانيه لغايه ما وصلت لدرجه ان انت مش قادر تشرب الماء. خلاص كده هتعمل ايه من دول؟ خلاص كده انت ما عندكش فين هتقول مش كده بس. قال أما قل في حديث آخر ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه حسب ابن آدم أكلات من كل صدق وقيمات. أكلات من كل صدق يعني إيه؟ كل منها على قد ما تستطيع. وده كان النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم ما شبع من الطعام قط صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم ما شبع من الطعام حتى وصل إلى إيه؟ درجة مع ان بعض الصحابه كما قلنا من قبل ورد بهم الدليل ان هم اكلوا حتى ما شبعوا وشربوا حتى ايه؟ ما امتلأت الامعاء. ذكرنا اننا هذه حديث ايه؟ حديث ايه؟ ما كده حديث ايه؟ لبن اثر اللبن مش كده؟ اشرب يقول له الرسول اشرب والنبي صلى الله عليه وسلم لما انتهى كل دول من الشرب شرب ايه؟ دي طبقه منه حبه صغيره. فلما النبي صلى الله عليه وسلم يقول له اشرب دليل على الجواز وليس دليلا على الاستحباب. خد بالك مش دليل على ان الانسان لازم يشرب كتير وياكل كتير، لا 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 لا، والاحاديث كثيره بذلك، لكن دليل على الجواز يفيد بذلك ان الامر ايه؟ مستحب انه لا ياكل كثيرا، وانه لو تطرق في هذا الباب يتعب ويمرض وتفتر الهمم في العباده والطاعه وكذا. يقول ما ملأ ابن ادم وعاء شرا من بطنه حسب ابن ادم اكلات القنص والفهم. فإن كان لا محالة فثلث لطعام وثلث لشراب وثلث لنفسه. واضح يا اخوان ان شاء الله. تاني الحديث ده كلكم عارفينه. وقال عقبة الراسدي رحمة الله عليه دخلت على الحسن وهو يتغدى. الغداء ده وقت ايه؟ الافطار. قال دخلت على الحسن وهو يتغدى فقال هلم، فقلت أكلت حتى لا أستطيع، فقال سبحان الله أو يأكل المسلم حتى لا يستطيع أن يأكل. عجيب صح مش كده؟ الجوارش حقيقة الجوارش. قال ابن عمر ولا ابن عمرو؟ عبد الله بن عمرو ولا قال هكذا؟ لما قيل له نأتيك بجوارش قال وما جوارش؟ إيه الجوارش؟ قال مهضم. قال سبحان الله ده بلغ من عمر 80 سنة يعني عاش حياته كلها. قال سبحانه ويأكل الإنسان حتى يحتاج لمهضم. يعني ممكن الإنسان يعيش حياته كلها ويأكل حتى يحتاج لمهضم. تعالوا شوفوا الصيدليات مليئة بالمهضمات.
في هذه الآية. نسأل الله العافية. قال وقد بالغ جماعة من الزهاد في التقليل من الأكل والصبر على الجوع، وقد بينا عيب ما سلكوه في غير هذا الكتاب. يعني يقصد بذلك أن الكلام في مسألة الزهد بعض الناس قفلوا الباب، قال لك لا مفيش أكل، ده الأكل ده ما ينفعش، وبدأ كلهم بياكل حبة حمص وبياكل مش عارف إيه وبياكل إيه وورد حاجات كثيرة. كل هذا غير صحيح، هذا فيه إتلاف للبدن، هذا فيه إتلاف للبدن. وكان من الصحابة من يأكل ويقول إيه إن البغلة أو إن الحمار إن لم يأكل أكلا طيبا لا يستطيع الحمل ولا المشي. فده فيه دليل عليه. الإنسان لو أكل لكي يتقوى لا بأس بذلك، لكن لا يأكل لكي يتجثث، مش كده؟ قال فالأكل في مقام قال وقد بالغ جماعة من الزهاد في التقليل من الأكل والصبر على الجوع، وقد بينا عيب ما سلكوه في غير هذا الكتاب، ومقام العبد في الأكل رفع اليدين مع بقاء شيء من الشهوة. تبدأ يبقى أنت تأكل، لكن لما تأكل كل ويعني تلذذ بهذا الطعام بنعمة الله عز وجل، وهذا حلال، لكن قبل أن تصل إلى درجة إن أنت مش قادر أو يعني يصيبك نوع من أنواع الزهد والتنفر، لا ما توصلش للحلال. قم وأنت يدك تشتهي بعض الطعام، أنت بقى شوف منصبها دي تمشي معاك إزاي. أصل بعض الناس ممكن الموضوع ده يكبر معاه جدا، يقول لك أنا يعني في نهاية الإناء قبل نهاية الإناء بحاجة بسيطة كده بيوصل لي ده، فدي تبقى مصيبة يقول فيقول المصنف ونهاية المقام الحسن قوله صلى الله عليه وسلم ثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. فالأكل في مقام العبد يصح البدن وينفي المرض، وذلك أن يتناول الطعام حتى يشتهيه ثم يرفع يده وهو يستفيد، والدوام على التقليل من الطعام يضعف القوة. وقد قلل أقوام مطاعمهم حتى قصروا عن الفرائض. ده بقى ده الآفة، الإنسان يقلل من طعامه جدا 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 لحد ما يهلك بدنه ولا يستطيع حتى يعني مش هنقول الصلاة المفروضة، لكن ما يعرفش يقيم الليل، ما يعرفش كذا، ما يعرفش كذا. قال وظنوا بجهلين أن ذلك فضيلة وليس كذلك، ومن مدح الجوع فإنما أشار إلى حال المتوسطة التي ذكرناها. مدح الجوع بمعنى إيه؟ إنه يأكل قليلا ويجوع نفسه، وأحيانا يؤدب نفسه، وأحيانا إن لم يجد يصرف. النبي صلى الله عليه وسلم ورد إن هو مرض فيه 3 أيام، مش كده؟ فيعني هذا وارد ليس في شيء، لكن المقصود هو إيه؟ إنك إذا أردت ذلك الأمر فيبقى في نوع من أنواع التقليل وترويض النفس على هذا الأمر. يقول وطريق الرياض في كسر شهوة البطن أن من تعود استدامة الشبع فينبغي له أن يقلل من طعامه يسيرا مع الزمان إلى أن يقف على حد التوسط الذي أشرنا إليه، وخير الأمور أوسطها. فالأولى تناول ما لا يمنع من العبادات، تناول ما لا يمنع من العبادات ويكون سببا لبقاء القوة. إن هو اللي بياكل كتير بيتعب، لا يقلل الطعام عشان تعرف تتعبد لله عز وجل. قال فالأولى تناول ما لا يمنع من العبادات ويكون سببا لبقاء القوة، فلا يحس المتناول بجوع ولا شبع، فحينئذ يصح البدن وتجتمع الهمة ويصفو الفكر. ومتى زاد في الأكل أورثه كثرة النوم بلادة الذهن، وذلك لتكثير البخار في الدماغ حتى يغطى. وده كلام المتأولين. أي نعم بعض الأطباء خالف الكلام ده الآن وقال مش موجود، لكن ده كان تفكيرهم قديما، إنه كثرة الطعام يعمل بخارة في الرأس. هذه البخارة خلي الإنسان عنده نوع من أنواع التبلد، الذهن مش حاضر. إن كان المعنى هكذا خالف الأطباء الآن هذا الكلام، لكن هو فعلا له وجهة أخرى، وهي وجهة الإنسان كثير الطعام بيفكر كتير، بيعصر ذهنه. يعملي معذرة أنا أستطيع بكل مقال آخر، أما يجي يقعد يذاكر في كتب أصول الفقه ولا سيما الكتب الأصلية الأولوية، تجد إن أنت عشان تنتهي من سطر تحتاج إنك تعصر رأسك. تجرب ولا بلاش؟ ممكن بكرة إن شاء الله ناخد باب من أبواب أصول الفقه، باب واحد
ونجرب كده مع بعضينا نشوف الامر ده صح ولا لا. ففعلا مساله عصر الذهن قليل علم، عصر الذهن قليل علم. نعم. قال فحينئذ يصح البدن وتجتمع الهمه واصل الفكر، ومتى زاد في الاكل او رفع كثره النوم بلاده الذهن، وذلك بتكثير البخار في الدماغ حتى يغطي مكان الفكر وموضع الذكر ويجلب امراضا اخرى. وليحذر من ترك شيئا من الشهوات ان تتطرق اليه آفة الرياء. ان يترك بعض الشهوات عشان يعمل ايه بقى؟ عشان يرائي الناس، يرائي الناس. نسأل الله العافية والسلامة. الشيخ تكلم كمان في الباب ده، يعني تكلم رائع. قال وقد كان بعضهم يشتري الشهوة ويعلقها في بيته وهو زاهد فيها، عشان الناس لما ترى ده تعرف ان الراجل ايه؟ اصلا يروح يشتري طعام ويشتري لحمه ويشتري كذا، ويشوفوا الناس بهذه الحاله، فلما يشوفوا الناس على هذه الحاله يقولوا ايه؟ راجل طبيعي، وممكن هو اصلا زاهد لا يريد ان ياكل ذلك ولا يشرب ذلك. واضح يا اخوان؟ قال ويعلقها في بيته وهو زاهد فيها يستر بها زهده، وهذا هو الزهد في الزهد بإظهار ضده. أما آفة إظهار الزهد فهي من أكثر أنواع الرياء. واضح يا أخوان؟ مش الكلام. نعم. قال وهو زاهد فيها يستر بها زهده، وهذا هو الزهد في الزهد بإظهار ضده، وهو عمل الصديقين لأنه يجرع نفسه كأس الصبر مرتين، والثانية يعني يجرع كأس المرارة اللي هو بيجرعه ده. المقصود به انه لما الانسان يعمل اعمال كثيره تيجي نفسه تحب ان الناس تراه فتمدح فيجرع هذه النفس. واضح يا اخوان الكلام ده؟ مش واضح. يعني اقول لك لو ان رجل مثلا بيتعبد ويتنسك ويعمل اشياء كثيره من هذا، ثم بدا من الناس مدح حتى ان لم يمدحوه وعلم الناس بتمدحه مع بعضها البعض، فعلم من ذلك، فلما رأت نفسه مثل ذلك أراد أن يصد هذا الباب، فبدأ يبين للناس أنه إيه؟ ليس كمثلهم. لما جاء لبعض الزهاد في القرن الآن، لما جاء لبعض الزهاد يوما وقال أنه فلان هذا لا يأكل ولا يشرب والناس تنتمي حوله، فلما جاء بطعام ووضع فيه في اللقمة بتاع دوت يعني شيء من الخيار وحاجات كذا، ولما جاء دخل عليه الأمير يرى هذا الرجل الزاهد فأكل بهذه الطريقة أمامه، فقال أنت فلان الذي يتكلمون عنه؟ قال نعم أنا فلان، ويأكل أمامه إيه؟ طريقة أنا فلان. فقال سبحان الله جئنا الطريق بدون جدوى سيبه الوش. قال الحمد لله. ليه عمل كده؟ يقول مش أنا زاهد، أنا زاهد لله، مش أنت تقول لي أنا زاهد. فده المبدأ إيه؟ هو واضح وكلام؟ نعم. يقول وهو عمل الصديقين لأنه يجرع نفسه كأس الصبر مرتين والثانية أمر. وأما شهوة الفرج فاعلم أن شهوة البقاع سلطت على الآدمي لفائدتين، يعني صار لها السلطة. إحداهما بقاء النسل، يبقى شهوة الجماع لأن الناس لو ما فيش جماع مش هيبقى في نسل. نعم. والثانية يدرك لذة يقيس عليها لذة الآخرة، فإن ما لم يدرك جنسه بالذوق لا يعظم إليه الشر، إلا أنه لم ترد هذه الشهوة إلى الاعتدال، جلبت آفات كثيرة. يبقى الإنسان لابد أن يعرف أن هذه الشهوة شهوة لها أمرين. الأمر الأول هي شهوة لها لذة قوية تأخذ الناس حتى قبل الاتيان بها والعياذ بالله، ودي سبب الفتن حوالين الناس. دي من الجهة الأخرى إنه عايز أي ولد وبنت وكذا وكذا وتكثر فيه هذا، فيجعل الإنسان دائما تجد الإنسان تسعى سعيا حسيسا حتى يتزوج، وبعد ما يتزوج يروح لها. ليه؟ تأتي القضية عشان يطلع بره، معظمهم متزوجين ولا لا؟ الشباب قليلين على فكرة على المقاهي دي، يطلع بص كده كلهم كده متزوجين. ليه؟ لأن هو خلاص هو كده يعني اللي كان بيشفى إليه خلاص انتهت القضية. نسأل الله العافية والسلامة. قال إحداهما بقاء النسل، والثانية يدرك لذة يقيس عليها لذات الآخرة، فإن ما لم يدرك جنسه بالذوق لا يعظم إليه الشر، إلا أنه لم ترد هذه الشهوة إلى الاعتدال
جلبت آفات كثيرة ومحن، ولولا ذلك ما كان النساء حبائل الشيطان. لولا ذلك ما كانت المرأة بالنسبة للرجال، مش المرأة زوجة، المرأة في الطرقات يعني هي من حبائل الشيطان. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تركت في الناس بعد فتنة أضر على الرجال من النساء. أعظم فتنة ترجع للناس، يعني طبعا لو استطردنا في الأحاديث ولو استطردنا في الحكايات الصحيحة لطال المقام جدا في هذا المقام. أعظم الفتن النساء. ليه أعظم الفتن النساء؟ مش عشان النساء يعني فيهم، لا بالعكس، لكن النساء من هن عابدات عبادة تعدل، مش هقول لك الحي اللي احنا فيه ولا البلد اللي احنا فيه، مش دي القضية، لكن القضية أعظم من ذلك، إنه أكثر النساء عقلها قليل، ولذلك هي التي تأتي بهذه الفتن، سواء كانت في الطرقات أو سواء كانت في البيوت. تعال أنت كده احضر، أنا يعني من ضمن الأشياء أخ من الإخوة من 45 مش محدش بس يصادق حاجة تانية. الأخ ده أنا حضرت النكاح بتاعه الزواج، الآن طلق امرأته 3 طلقات ومعه بنت ولد صغار، الكلام ده كله في 3 سنين، القصة دي كلها ليه؟ وأخ ملتزم، والإخوة ليه؟ لأن أصل النساء يفتن. فلما كانت الأصل الفتن اللي احنا ذكرناها دي يحصل فيها نوع من أنواع إيه بقى؟ نوع من أنواع الشهوات وبقاء، حتى منها شهوة الكبر، وعايز يتزوج حتى يشعر إن هو عنده كبر أيضا. فدي الأمور دي يا إخوة لو استطردنا فيها هيطول منها المقام جدا، وأرجو إن احنا نعملها يعني في درس واحد كلها. لكن أقصد بذلك إن هذه آفة من الآفات. لذلك الإنسان يحب من المرأة الذي يملأ قلبه من المرأة طاعتها وعبادتها وحسن خلقها، ثم يأتي بعد دول ينزل تحت شوية، بعد دول جمالها، قضاء الشهوات، كل ده وارد، لكن حط دول اللي احنا ذكرناهم فين؟ في الأول. هو ده الأصل. واضح يا أخوان مش واضح كده؟ واضح ولا مش واضح؟ طيب واضح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما تركت في الناس بعد فتنة أضر على الرجال من النساء. وقال بعض الصالحين: لو ائتمنني رجل، اسمع، على بيت مال لظننت أني أؤدي إليه الأمان. لو واحد قال لي خد مثلا البيت ده مليان مال، خليه أمانة عندك وادهوني في يوم كذا، خلاص هو عنده زهد ممكن يأمن على هذا البيت، قل أؤدي إليه الأمان. ولو ائتمنني على زنجية أخلو بها ساعة واحدة ما ائتمنت نفسي عليها. انظر، وده كلام فيه حكمة. ليه؟ لأن هذا هو حبل الشيطان، هذا هو حبل الشيطان. نعم. قال: وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يخلو رجل بامرأة فإن ثالثهما الشيطان. وفي الحديث بقى قال رواية ثانية: ما تركت فتنة أضر على الرجال من النساء، ولو اجتمع الرجل والمرأة فكان ثالثهما الشيطان. نعم. وقد ينتهي الإفراط في هذه الشهوة حتى تصرف همة الرجل إلى كثرة التمتع بالنساء فيشغله عن ذكر الآخرة، فيبقى ده شغله إيه؟ الشهوة. نعم. قال: وربما آل إلى الفواحش وقد تنتهي بصاحبها إلى العشق والعياذ بالله. هذا هو أشد الداء. شفنا معنا بعض الشباب، فقضية إن الشهوة والعشق، إن شاب يعشق امرأة، هذه آفة شيطانية تطير بالشباب إلى أقصى الجحيم والله، فاحذر منها. قضية العشق دي قضية يعني والعياذ بالله قضية خطيرة، ولذلك الإنسان لا يتطور. أما إذا تزوج فأقول لك اعشق المرأة مش مشكلة، بس ده لو قدرت يعني. لكن قبل ذلك لا، لأن هذه آفة ستجعل الإنسان والعياذ بالله نكد بالليل ونكد بالنهار حتى يستفضل إلى النار، إلى جهنم والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. قال: وهو أقبح الشهوات، الكلمة عشق يعني، وأجدرها أن تستحيي منه. وقد يقع عند كثير من الناس عشق المال والجاه، وطبعا عشق المال والجاه مسألة أخرى يعني، ولكن هذه من الآفات والجاه واللعب بالنرد. في النرد مش عارفين النرد؟ نعم، اللعب بالنرد. والشطرنج. الشطرنج حرام ولا لا؟ فكرين الكلام لا مش حرام. الشطرنج حرام ولا لا؟ الشطرنج على خلاف من أهل العلم. قول الراجح أنه إيه؟ إنه حرام،
ولا إن تركوا أو إيه؟ مكروه. لعب مكروه، هذا لعب مكروه على القول الراجح لا لعب. قال والطنبور، الطنبور أنا ما أعرفش ممكن يكون إيه الطنبور؟ إيه لعب الطنبور؟ ليش؟ الطنبور ممكن يكون ونحو ذلك. فتستولي هذه الأشياء على القلوب فلا يصبرون عنها، ويسهل الاحتراز عن ذلك في بدايات الأمور، فإن آخرها يفتقر إلى علاج شديد وقد لا ينجع. ومثاله من يصرف عنان الدابة عند توجهها إلى باب تريد دخوله فما أهون منعها بصرف عنانها. ومثال من يعالجها بعد استحكامه مثل من يتركها حتى تدخل الباب وتجاوزه ثم يأخذ بذنبها يجرها إلى وراء. وما أعظم التفاوت بين الأمرين. يبقى عايز يقول مثلا لو واحد عنده دابة وهو متحكم فيها وأدخلها إلى الدار بسهولة غير لما يسيبها وبعدين يجري وراها بعد كده مش هيعرف يملكها. ده المعنى. ثم قال كتاب آفات اللسان. قال آفتها كثيرة متنوعة ولها في القلب حلاوة. لسان كثرة الكلام. احذر من هذا الأمر. بعض الناس بيحب يستطرد. أحيانا بعض الإخوة مثلا فأقول له مثلا يقول لي الأمر الفلاني كذا. أقول له والله يا أخي الأمر الفلاني ده يعني الأمر فيه القول في كذا والرجل في كذا خلاص وانتهى. فربما يكون هو استطلع كثيرا وقرأ كثيرا وسمع كثيرا فيقعد يسرد لي أقوالا كثيرة ليس منها جهل. يطيل الكلام بها مثلا ساعة وبعد الساعة أرجح له اللي أنا رجحته له من قبل إيه؟ قبل ساعة. اللي شاهد إيه؟ قال ولها في القلب حلاوة ولها بواعث من الطبع ولا نجاة من خطرها إلا بالصمت. الإنسان يكبر الصمت إلا طبعا الإنسان يستحب الكلام في مقام يستحب الكلام إذا كان مع الناس يستحب الأمر معروف والنهي عن المنكر والمضاحكة أحيانا وإنه يستأنس بإخوانه كل ده جائز لكنه ليس يكون كأن بعض الناس بيتكلم طول ما هو مستيقظ لازم يتكلم لا يمنعه من الكلام إلا النوم وهذا المعنى. فلنذكر أولا فضيلة الصمت ثم نتبعه بذكر الآفات مفصلة إن شاء الله تعالى. قال اعلم أن الصمت يجمع الهمة ويفرغ الفكر. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة صلى الله عليه وسلم. وفي حديث آخر لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه لا ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه وهذا في سنده ضعف. كان هو حسنه هنا لكن في سنده ضعف. وفي حديث معاذ في آخره كف عليك هذا. النبي صلى الله عليه وسلم قال كف في وان امسك عليك هذا وأخذ بلسان نفسه صلى الله عليه وسلم. فقلت يا رسول الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به قال ثكلتك أمك يا معاذ. إيه رأيكم في ثكلتك أمك يا معاذ؟ هل يجوز النبي صلى الله عليه وسلم ثكلتك أمك يعني إيه؟ فقدتك موت يا معاذ. احنا وضعنا على هذا الأمر قبل ثكلتك أمك هو إذا كان هنا بالفتح ثكلتك أمك وهي أظن التراث صحيح لا ثكلتك أمك يا معاذ. الألفاظ اللي فقدت معنا كانت بتجري لسان العرب. أحسنت. يبقى هذا من الكلام الذي فقد معناه. ثكلتك أمك يا معاذ يعني من الكلمات التي دارت في الألسنة حتى لم يرد بها المعنى. لأنه لو النبي صلى الله عليه وسلم قال ثكلتك أمك يا معاذ النبي صلى الله عليه وسلم مستجاب الدعوة يموت على طول مش كده؟ لكن هذه فقدت إيه؟ معنى. نعم. وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. يوم القيامة يبعث الواحد ويقول يا ريتني سكت وهو بيتلى عليه كلمات التي قالها بالليل والنهار. نسأل الله العافية. وفي حديث آخر من كف لسانه ستر الله عورته وهذا أيضا في سلفه ضعف. وقال ابن مسعود ما شيء أحوج إلى طول سجن من لسانه. هو ده اللي محتاج إنه يتسجن كتير ياخد بيه ويسكته يعني. وقال أبو الدرداء أنصف أذنيك من فيك. يعني إيه؟
فإنما جعلت، عايز أقول لك اعمل عملية نص دول اثنين وده إيه؟ واحد بس. فإنما جعلت لك أذنان وفم واحد لتسمع أكثر مما تتكلم به. يعني ممكن أسمعني يطبق هذا. تسمع كتير، ما تتكلمش كتير، لأنه بعض الناس بيحس إن الكلام ده ليه شهوة فعلا والله يا أخي. يعني يحس إن هو والله أنا أحبكم في الله، يعني أنا أحببت أن أقول لكم ذلك والله، يعني كلكم أجمعين، وفيكم ناس يعني قريبة قوي ليه شوية كلام واضح، لكن أنا أحبكم في الله والله يعلم الله عز وجل. لكن الإخوة أحيانا بيبقى عندهم في اللسان شهوة، فتيجي تقول له مسألة فيرد عليك، بلاش المسألة خلينا في أمور الدنيا، بلاش الدنيا، لكن تقول له مثلا عن حاجة فيرد عليك قد إيه بقى؟ ب10 وكيت وحصل كيت يا أخي. نعم. أي نعم. بحب أتكلم مع حضرتك. نعم لكن صح وجزاك الله خير، لكن هو أحيانا بيبقى الكلام إيه بقى؟ مش بكده، لو كان تلاقيه في القلوب زي ما تقول ده هو دي روحنا لينا غير أنفسنا، يعني لنا من بعضنا البعض. لو طلعت بره هتلاقي الناس دول تبعنا ولا مش تبعنا والله، هذه الحقيقة. يعني نطلع قاعدين على الحدود نقعد معاهم، اللي ماشيين بيشربوا مخدرات وبيضربوا بعض ويسبوا الدين وماسكين سكاكين، دول ينفع نقعد معاهم؟ ما ينفعش، دول غيرنا خالص، دول ناس واحنا ناس ثانيه. فلكن الاخوه احيانا لما يكون هذا على سبيل التودد هو بيحب الكلام، قلنا والله بنعمل كده مع بعض الناس اللي ربونا يعني، فكنت اجلس معاه والله كنت احب ان انا اسمع اتكلم، فاثير له بعض المسائل اللي انا عارفها، واقعد معاه فاقول له المساله الفلانيه، انا عارف المراد ايه وعارف الواقع بتاعها ايه، فده شيء طيب، مش ده المقصود، لكن المقصود انك تستطرد حتى تتكلم انت، فتبقى انت ايه؟ مش متكلم. نعم. والله اعلم. يقول وقال مخلد بن الحسين: ما تكلمت منذ 50 سنة بكلمة أريد أن أعتذر منها. ده كلام صعب بالنسبة لنا جدا. حد يستطيع على هذا يوصل 50 سنة كل كلمة هو أعد لها إجابة، عشان عارف ما هيتسأل كذا، مش كده؟ هيوم القيامة بقى قلت إيه؟ قلت كذا. أنا كنت أقصد كذا، وهو محضر لها إيه؟ 50 سنة. قال: ذكر آفات الكلام. قال: الآفة الأولى الكلام فيما لا يعنيه، واعلم أن من عرف قدر زمانه وأنه رأس ماله لم ينفقه إلا في فائدة، وهذه المعرفة توجب حبس اللسان. زمانك قد إيه وكلامك قد إيه ومحتاج إن أنت تعمل فيه قد إيه؟ الحسبة. قال: توجب حبس اللسان عن الكلام فيما لا يعنيه، لأنه من ترك ذكر الله تعالى واشتغل فيما لا يعنيه كان كمن قدر على أخذ جوهرة فأخذ عوضها مدرا من طين أو مدرا من قماش أو مدرا من زيت، وكل دي يطلق عليه كلمة مدر، ومدرا من جلد نعام مثلا أو جلد بهيمة. فأنت قدامك الجلدة دي وقدامك جوهرة، تاخد ألف جوهرة، مش كده؟ وهذا خسران العمر. وفي الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. هذه من الأحاديث الأربعة التي تشمل الدنيا وما فيها. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه، تخفض على نفسك، يعني مش عايز أقول لك نص عمرك. بعض الناس يقول لك هو فلان ده ماشي كده ليه؟ مش كده؟ بعض الناس يجي يتكلم يقول لك طب انا اكلت امبارح كده ومش حلو او حلو او كذا او واخد بالك من، او فلان ده هو لحيته مش طويله دي قصيره دي، وفلان ده لابس القميص بتاعه مش عامل ايه، ودي زوجة فلان ولا زوجة علان، طب لي دور اجيب زوجة فلان وزوجة علان كذا وكذا وكذا. يبقى من حسن اسلام المرء ايه؟ تركه ما لا يعني. نعم. قال صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني. وقيل لقمان الحكيم: ما بلغ من حكمتك؟ قال: لا أسأل عما كفيتي، لا تسأل عما كفيته ولا على ما كفيته ولا أتكلم بما لا يعنيني. يبقى الأشياء اللي أنا أفيد منها خلاص انتهت، واللي ما يعنينيش بإيه؟ خلاص انتهت القضية، مش محتاج. وقد روي أنه دخل على داود عليه السلام وهو يسرد درعا، فجعل يتعجب مما رأى،
فأراد أن يسأله عن ذلك فمنعته حكمته فأمسك. وشايف بيعمل حاجة، لكن كنت قريبا يعني مع إخواني مع الإخوة اللي في الطبقة بتاعتهم كده في طلب العلم مع بعضنا، فكنت لما أقرأ كتاب دايما أستفسر كتاب إيه ومين عن مين اتخرجوا وعايز أشتري زيه كده حاجات من دي لكن كان أحيانا أستحي إن أنا أسأل، لكن يغرم علي حب الكتاب إن أنا أعمل إيه؟ إن أنا أسأل عن الكتاب. لكن انظر إلى هذه الحكمة. قال وقد روي أنه دخل على داود عليه السلام وهو يسرد درعا فجعل يتعجب مما رأى فراد أن يسأله عن ذلك فمنعته حكمته فأمسك. ليه أسأل؟ الحكمة اللي عنده قالت له لا ما تسألش. لكن انظر بقى فلما فرغ داود عليه السلام من الحديد اللي كان بيعمله ده قام ولبس الدرع ثم قال نعم الدرع الحق. أجاب ولا ما أجابش؟ أجاب مش كده؟ وسأل قال نعم الدرع الحق. فقال لقمان الصمت حكم وقليل الصمت حكمة أو حكم وقليل فاعل. يبقى الصمت هنا يبقى الحكمة في الصمت أو حكم الصمت وقليل فاعل. الإنسان لو سكت يبقى إيه؟ قال الآفة الثانية الخوض في الباطل وهو الكلام في المعاصي كذكر مجالس الخمر ومقامات الفساق والعياذ بالله. قال وأنواع الباطل كثيرة صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال إن العبد يتكلم بالكلمة يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب والعياذ بالله. وقريب من ذلك الجدال والمراء وهو كثرة الملاحاة للشخص ببيان غلطه وإفحامه والباعث على ذلك الترفع إنه يفضل يتكلم بمجرد إيه الكلام وإظهار الكلام وكذا. واحنا عارفين حتى كمان هو في افات طلبه العلم نفسهم ان هو يتكلم عشان ايه بقى لو قالوا قلنا ولو قلنا قالوا ويبقى هذا الكلام هو الاصل في الكلام. قال فينبغي للإنسان أن ينكر المنكر من القول ويبين الصواب فإن قبل منه وإلا ترك المناراة. هذا إذا كان الأمر معلقا بالدين. فأما إذا كان في أمور الدنيا فلا وجه للمجادلة فيه. وإذا كان الأمر خاص بالدين ممكن تروح تتكلم عن الناس تاخد الحق ويكون هذه نيتك. لكن إذا أمر من أمور الدنيا يعني إيه اللي هيعود عليك؟ لا شك. قال وعلاج هذه الآفة بكسر الكبر الباعث على إظهار الفضل. وأعظم هو الكبر اللي عايز يتكلم فيبقى كلامه هو الصواب وكلامه هو اللي فيه الحكمة وكذا يعني. قال وأعظم من المراء الخصومة فإنها أمر زائد على المراء. وعن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم والعياذ بالله. قال الخصومة يعني إنسان يكون بيجادل ويخاصم الناس كلها ويجادل ده وده وخطأوا ده قالوا ده قالوا ده قالوا ده قالوا تسمع كلام عجيب في ظل الفتن اللي احنا فيها دي نسأل الله العافية. يعني واحد بيكلمني من الكبار يعني كبار في القدر من الدعوة وليس مصري فكان بيكلمني فبيتكلم معاه فقعد يخطأ ويخطأ ويخطأ في ناس ما خطأوش. يعني سيبك من اللي خطأ خلاص يعني نسأل الله العافية خلاص احنا تركنا هذا السبيل. لكن لما تيجي تجادلني انت في وتكلمني عن ناس ما اخطأوش عايز ايه المطلوب؟ فهي تلك المصيبه نسأل الله. قال وهذه الخصومه نعني بها الخصومه بالباطل او بغير علم. فاما من له حق فالاولى ان يصدف عن الخصوم مهما امكن لانها توضل الصدر والعياذ بالله وتهيج الغضب وتورث الحقد وتخرج الى تناول العرض والعياذ بالله. فانت بقى خلاص لو انت استهونت تبدا تتناول من امر اخيك. الآفة الثالثة التقعر في الكلام. وخد بالك من المسألة هي ايه بقى؟ التقعر في الكلام. قال التقعر في الكلام وذلك يكون بالتشديد وتكلف السجع. إن تجد إنسان يحب إن هو يظهر إن هو إنسان متمكن مثلا من اللغة ده خير كويس. ولكن هو يحب أن يتكلم بطريقة تلفت وجوه الناس فيبدأ يكلمهم بطريقة يسمع فيها بقى التقعر والتجعر. سمعت الكلام ده بكده إن واحد يجي يكلمك يقول لك أصل أنت ليه قلت لي كده؟
عشان تعمل ان الرجل متمكن، مش كده ولا ايه؟ وده دليل عليه يا اخوان، دليل على الآفة الكبيرة اللي احنا بنتكلم فيها اللي هي أصل المسائل الرياء. أصل هذه الآفة الرياء، واخد بالك؟ قال التقاعر في الكلام وذلك يكون بالتشديق وتكلف السجع. وعن أبي ثعلبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أبغضكم إلي وأبعدكم مني يوم القيامة مساوئكم أخلاقا الثرثارون المتشدقون والمتفيهقون. وهذا الحديث كان تكلم فيه البعض لأن الحديث صحيح. نعم. يبقى الناس دي بقى اسمع الثاني إن أبغضكم إلي، أبغض الناس إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأبعدكم مني يوم القيامة مساوئكم أخلاقا الثرثارون. مين الثرثار؟ مين الثرثار؟ هو بيتكلم كتير واحد بيتكلم كتير. المتشدقون. مين المتشدقون؟ ايه؟ ايوه المتشدق في الكلام نفسه. اللي يجي يتكلم يقول لك زي ما ذكرنا كده يقول لك ايه؟ تبغض فلان يقول لك نعم ابغض فلان. هذا نطق صحيح مش خطأ، بس ده كده اسمه ايه؟ تكلف. اسمه ايه؟ تكلف. قال الثرثارون المتشدقون. مين المتشدق؟ هو ده. والمتفيهقون. مين بقى المتفيهق؟ المتفيهق مدعي الفقه ومدعي العلم. مدعي العلم. لذلك لما تيجي تكلمه اسكت ما تتكلمش خالص. طب ليه طيب؟ يقول لك اصل المساله دي الراجل فيها قول بعيد جدا. فتقول لي ايه الراجل؟ الموضوع يقول لك ما تتكلمش كتير في الموضوع ده. طب ليه يا عم الشيخ؟ يقول لك اصل المساله دي خلاص دي منهيه، ده احنا قلنا الراجل فيه من 20 سنه. طب ماشي من 20 سنه، طب انا عندي دليل غيرك. انت بتقول الدليل ده، انا عندي دليل اقوى من الدليل بتاعك. الدليل بتاعي كيف وكيف وكيف، ماذا تقول فيه؟ يقول لك برضه اسكت. هو ده ينفع؟ حتى ولو كان رئيس الفقه المقارن؟ حتى ولو كان رئيس الفقه المقارن. هو خمس سطر اكثر من ذلك فاشل فعلت. نسال الله العافيه والسلام، اللهم عافنا. قال ولا يدخل في كراهه ولا يدخل في كراهه السجع والتصنع الفاظ الخطيب. يعني احيانا بقى بيكون في سجع تحبه وهو جاء الشرع. تحبه وهو ايه؟ جاء. احيانا الانسان يتكلم بطريقه القلب يهوي اليها، وده شيء طيب. والنبي صلى الله عليه وسلم كان له احيانا تقول لي كان يسجع كل كلمه سجع انا مش عايز استطرد فيها، لكن النبي صلى الله عليه وسلم احيانا كان يقول كلمات تعجب الناس. لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فانزل سكينه علينا. ده كلام النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. يقول ولا يدخل في قراءه السجع والتصرف الفاظ الخطيب والتذكير من غير افراط ولا اغراء، لان المقصود من ذلك تحريك القلوب وتشويقها ورشاقة اللفظ ونحو ذلك. وفعلا أعظم الألفاظ تأخذ القلوب. لو أنت بتسمع ألفاظ طيبة، ألفاظ فيها تمكن، تحس إن أنت وأنت قاعد مبسوط. لما يطلع واحد ما يدش ويبدأ يقول كلام مش مظبوط ويبدأ يقول كلام مش كده، سواء كان في جلسات أحيانا برضه واحد في طريق في مشكلة في مكان فيبدا يخش مثلا يصلي فتلاقي مثلا الراجل اللي هو بتاع الازهر ده قاعد يقول كلمه بعد صلاه العصر بعد صلاه المغرب، فتسمع دش. اللفظ ده اللي انا بقوله ده انا اعنيه. تسمع دش ايه اللي انت بتقوله ده وعايز ايه اللي انت بتقوله ده. فغير كده غير لما تسمع كلمات ترخص القلب وتاخذ بقلبك، كلمات تعجبك او كلمات تثير فيك القوه والمحبه والنصرة. أحيانا تسمع الكلمات دي يعني تجعل قلبك يهيج. وأحيانا زي ما قلت لك تسمع الوقت تقول لهم زي الأخ روزي. تخيل بقى روزي ده بينكر عليه. أخ روزي في مسجد الشيخ أحمد السيسي. فالشيخ أحمد السيسي ربنا يا رب يجازيه كل خير ويصرف عنه الشر اللي احنا فيه. فالمهم فالشيخ خلاص فطلع الراجل ده اللي هو بيلبس العمامة، فراح طالع قال يقول لهم يا اخوه والله الدين طيب كويس ودين الدين حلو وبتاع وفي حديث بس انا مش فاكر معناه بيقول كذا وكذا وكذا وافتكرت معناه رامي مش فاكر رامي. ايه رايك في المصيبه دي؟ ده كان بيخطب مكان مين بقى؟ الشيخ احمد السيسي. الشيخ احمد السيسي ممكن يخطب 3 ساعات متصله ما يسكتش فيها وانت ما تملش وانت قاعد كده وانت بتعمله كده الشيخ خلاص كده.
فيطلع واحد مكان الولد. قول لي بالله عليك انت تقعد ينفع تجلس؟ ولا ده مش بقول لك روسي جاي بيضحك ويقول لي بص ده بص ايه المصيبه اللي انت بتحكي عليها دي؟ مصيبه. ده الروسي بينتقد كان عمل خطبه وبينتقد وكان بيشكي انا البلوى السوداء دي. فنسال الله العافيه والسلام. احنا وصلنا لفين بس عشان ما تفضلش طويله. يقول والمتفهم نعم يقول ولا يدخل في كراهه السجع والتصنع الفاظ الخطيب والتذكير من غير افراط ولا إغراء، لأن المقصود من ذلك تحريك القلوب وتشويقها ورشاقة اللفظ ونحو ذلك وكما ذكرنا. الآفة الرابعة الفحش والسب والبذاء والعياذ بالله ونحو ذلك، فإنه مذموم منهي عنه ومصدره الخبث واللؤم. ولذلك تجد كثير الكلام ده وسط الناس وانت ماشي مع الناس تجد هذا الامر يعني حاجه فظيعه والعياذ بالله، وتجد نفسك وانت بتتكلف انك تمسك لسانك والله تجد فيها لذة بعد كده. يعني جرب الموضوع ده، تجد بعض الناس بيتكلم وانت ماشي كده فتقول اعوذ بالله، لما تيجي انت مع نفسك تيجي تتكلم كلام طيب تقول والله الحمد لله الذي هداني لهذا، الحمد لله. يقول وفي الحديث اياكم والفحش فان الله لا يحب الفحش ولا التفحش. قال والجنة حرام على كل فاحش. اللي تحتيه ده الحديث ده ضعيف المفهوم حسنه بعض العلم. وفي حديث آخر ليس المؤمن بالطعان واللعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء، واعلم أن الفحش والبذاء هو التعبير عن الأمور المستقبحة بالعبارات الصالحة. وده تسمعه من الناس أشياء عجيبة، أشياء عن الجماع وعن كذا وعن كذا والسباب واللعان، تسمع ده في الطرقات. إيه ده؟ مفيش حاجة. كيف تتكلمون في مثل هذا في الطرقات بصوت مرتفع؟ أنتم لم تتربوا، أنتم لم تعرفوا طريقا للتربية. كيف تسمع هذا من شاب في الطريق؟ تسمع هذا والله انا مستحي اقوله من نساء وانت ماشي في الطريق. ايه المصيبه اللي ابتلينا بيها؟ فهذا وان ذلك فانما يدل على انه لا يوجد تربيه، لم يتربوا هؤلاء والعياذ بالله، ودول سبب المصيبه اللي احنا عايشين فيها. قال واكثر ما يكون ذلك في الفاظ الجماع وما يتعلق به، فان اهل الخير يتحاشون عن تلك العبارات ويكلون عنها. ومن الآفات الغناء، وقد سبق فيه الكلام في غير هذا الموضوع. في غناء سيتكلم كويس ولا فيش غناء اصلا؟ والغناء حرام. في حد يقول الغناء مش حرام؟ حسن وحسن وقبيح وقبيح، ولا هو ايه بقى؟ حسن وقبيح وايه؟ وقبيح وقبيح يعني. قال الآفة الخامسة المزاح. قال أما اليسير منه فلا ينهى عنه إذا كان صدقا. هنا بقى خد بالك عشان يشير بالنبي صلى الله عليه وسلم ان في مزاح بس المزاح ده مش ايه؟ مش على طول، مش في كلام، مش في كلام. يقول فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمزح ولا يقول إلا حقا صلى الله عليه وسلم. فإنه قال الرجل يا ذا الأذنين. إيه يا ذا الأذنين؟ صحيح ولا مش صحيح الكلام ده؟ صحيح، هو ملوش أذنين؟ وقال الآخر إن حاملك على ولد الناقة، إني حاملك على ولد الناقة. هو لما يحمله على ولد الناقة يحمله مين ولد الناقة؟ سمعوا مين ولد الناقة؟ جبل مش ولد الناقة؟ كبيرة ولا صغيرة ولا مش ولد الناقة؟ طيب هيحملك على ولد الناقة، فهو ينتبه كده ان هو راجل صعيدي زي كده مثلا، فيقول له ايه ده ولد الناقة تحملني ازاي على ولد الناقة؟ طب ولد الناقة ده ايه؟ الجبل الكبير. فده من ألفاظ النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقال للعجوز إنه لا يدخل الجنة عجوزا، بكت. وده دليل على الخير والله. لما قال لا يدخل الجنة عجوزا بكت المرأة بكاء شديدا. فلما بكت جاء النبي صلى الله عليه وسلم يقول ألم يقل الله عز وجل إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا وعروبا أترابا، فرد على هذه المرأة. لما ضحكها بعد ذلك كان هذا فيه بشارة بالفرح. لكن لما قال لها كده عملت ايه المرأة؟ لكن ودي كانت ما عندهاش من العلم، يعني والله لا اقول ما عندهاش العلم اللي عندنا، لكن عندها الصدق اللي اعلى منها رضي الله عنها. فقال وقال الاخر الاخرى زوجك الذي في عينيه بياض. مين زوجك؟ زوج ده اللي في عينه بياض. مين في عينه مش بياض؟ اللي في عينه ما فيش في عينه بياض يبقى ده ما بيشوفش، صح ولا نعم. دي من الفاظ النبي صلى الله عليه وسلم كان يضحك بها الناس، لكن هل كان هذا على طول؟ نعم. لا، يبقى في شيء من انواع التبسط في الكلام. نعم. قال فقد اتفق في مزاحه صلى الله عليه وسلم ثلاثه اشياء، احداها
كونه حقا يبقى مفيش كذب، يبقى لا يجوز للانسان ان يضحك على الناس بكذب. احيانا بعض الناس يقول لي اصل شفت النكته اقول له اسكت الله يرحمه، يقول لي بس تسمع بس، اقول له مش عايز اسمع، ما تكفلش لنفسك المصيبه السوداء دي. فيجي عشان يقول نكته يبقى يقول ايه؟ كذب. ده لا يجوز يا اخوان. وانما لو في شيء فيه كلام حتى بالتعريض مفيش مشكله نضحك لو كان الكلام فيه تعريض، انما كلام كذب لا يجوز. قال إحداها كونه حقا، والثاني كونه مع النساء والصبيان ومن يحتاج إلى تأديبه من ضعاف الرجال. بعض الناس ينفع مع ذلك. طيب لو تذكر النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا الكلام لأبو بكر، ما قالوش الكلام لأبو بكر، يبقى في ناس لها من الحكمة العظيمة إن ما ينفعش معها هذا الكلام. واضح يا إخوان؟ فما يجيش راح يقول لي طب أنا زي أبو بكر ما بتكلمنيش بالطريقة دي، ينفع؟ لا ما ينفعش. قال والثاني كونه مع النساء والصبيان ومن يحتاج الى تاديبه من ضعاف الرجال. على فكره انا بقول لكم هذا الكلام يا اخوان لان انا عصرت الكلام ده كثير. بعض الناس يظن ان هو اذا وصل لطالب العلم الحمد لله، يعني هنا دي التربيه بتاعتنا الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد وادم علينا النعمه وزيد المحبه بيننا وبينكم اللهم امين. لكن في بعض الناس بيصيبوا من هذا الامر، ان هو يبدا طالب علم عشان يتعلم كده ولا مش فعلمه مش سنه واثنين وثلاثه ولا بعد سنتين ثلاثه هو درس كتاب ولا حاجه ولا حاجه فيبدا بقى انا ما بقتش فما ينفعش الكلام ده. وبعدين الخطوه الثانيه ما ينفعش اقعد معاك، والخطوه الثالثه انا ما بفضلش يعلم منه، والخطوه الرابعه هو انا مش شيخ دلوقتي المفروض اقعد مكانك. خد بالك من هذه الافات دي افات خطيره بتبدا وتضيع ويفضل الانسان في هذا وتغير وتحاول انت بقى تطبق تقول له اصل كذا وبعدين مره تضحكه ومره كذا انت مش عايز يخسر خالص واحيانا بيضيع خالص والله بيضيع خالص بيتقفل الباب. فهذه الامور لابد ان تعينها جيدا. نحن ابسط مما يكون والله لو قلت ان اهل العلم فين نقول احنا قاعدين تحت ارجلهم لسنا نحن اهل العلم، لو رانا اهل العلم لضربونا بالنعال. ولكن هي القضيه قضيه ان احنا نحاول نفكر ان احنا ننشر دعوه الحق بس. اما نحن فلا، والله يعلم بذلك. وهذا ليس مجرد يعني الانسان بيتضاعف شويه، لا والله لو راونا اهل العلم لضربونا بالنعال على ما نحن فيه. لكن هي القضيه قضيه ان الزمن زمن ايه؟ زمن نحن زمن يحتاج الى مثلنا نجلس الدرس بس مش اكثر من كده. ونسال الله العافيه. فيقول وصلنا الثالث ولا ايه؟ الثالث قال والثالث كونه نادرا فلا ينبغي ان يحتج به من يريد الدوام عليه، اللي هو بقى الهزار عليه. الكلام ده بنتكلم كتير في مثل هذا. قال والثالث كونه نادرا فلا ينبغي ان يحتج به من يريد الدوام عليه، فإن حكم النادر ليس كحكم الدائم. يعني ما بقاش هو بيحب الهزار والضحك على طول إلا يعني حاجات يسيرة، ده معنى كلام الشيخ. ولو أن إنسانا دار مع الحبشة ليلا ونهارا ينظر إلى العين، الحبشة اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم يوريهم عائشة ونهارا ينظر إلى العين، واحتج بأن النبي صلى الله عليه وسلم وقف لعائشة وأذن لها أن تنظر إلى الحبشة. يعني هو بيحتاج طبعا مع حديث مشهور ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يقف على باب المسجد وعائشه تنظر منين؟ من بين من حرف عند اذنيه وايه؟ كتفيه تنظر على الحبشه وبيلعب يفضل النبي صلى الله عليه وسلم لها نوع من انواع التدعيم لعائشه، وهو كان يحب عائشه رضي الله عنها. فنقول عائشه كانت تنظر. طب يجي واحد يحتاج يقول لك احنا بقى عايزين نلعب على طول بالليل والنهار فيحتاج بذلك فيقول يعني مثلا بان النبي صلى الله عليه وسلم وقف لعائشه وأذن لها أن تنظر إلى الحبشة لكان غالطا لندور ذلك، فالإفراط في المزاح والمداوم عليه منهي عنه. قال لأنه يسقط الوقار. الإنسان على طول كده بيسموه بيهزر، يقعد كتير على طول كده بيهزر ويقعد يضحك كتير، ده يسقط الوقار ويوجب الضغائن، لأن الإنسان مش معقول يسمع منك كلام كده على طول، لابد إن أنت تخبطه، فلما تخبطه هو في قلبه يعمل إيه؟ يبقى في نفسه شيء. قال والأحقاد
وأما اليسير كما تقدم من نحو نوع مزاح النبي صلى الله عليه وسلم فإن فيه انبساطا وطيب نفس. قال الآفة السادسة السخرية والاستهزاء. ودي آفة إخوة المفروض ما تبقاش فينا إحنا كإخوة، إن ما ينفعش إن إحنا ندعو الناس ونسخر منهم ونستهزئ بيهم ونص فلان كذا ونص فلان كذا، هذا لا يجوز. قال السخرية والاستهزاء. ومعنى السخرية الاحتقار والاستهانة والتنبيه على العيوب والنقائص على وجه يضحك منه. تيجي تقول له شفت فلان ده كذا وكذا وكذا وتضحك الناس عليه، هذا لا يجوز. قال وقد يكون ذلك بالمحاكاة في الفعل والقول، وقد يكون بالإشارة والإيمان. لكن إن كان واحد ظالم، هل ينفع الكلام ده؟ ينفع حتى ببساطة وبضحك. يعني تذكروا القصة بتاعت الجماعة الصعيدة القريب دول اللي هم كانوا بيعملوا في الايه؟ في الايه اسمها ايه؟ الشغلانة اللي هي بتاعت المعمار. اشتغلوا في المعمار فقاعدين يعملوا ايه؟ يقولوا ايه؟ هيلا صلوا على النبي مش عارف ايه كده، صح؟ فهم شغالين قال لهم لا، هو واحد نصراني يعني. فقال لهم لا ما تعملوش كده، فراحوا كاتبين على الايه؟ على الحيطة ويقولوا ايه؟ بص على الحيطة. فيعني ينفع هذا؟ ينفع هذا، مثل هذا ينفع. قال وقد يكون ذلك بالمحاكاة في الفعل والقول، وقد يكون بالإشارة والإيماء، وكله ممنوع منه في الشرع. ورد النهي عنه في الكتاب والسنة. ثم قال الآفة السابعة إفشاء السر. ودي مصيبة، إنك إذا كان السر، طبعا بعض الناس يقول لك إذا خرج عن اثنين وما مش عارف إيه والكلام من ده، لا والله في بقي ناس قليلة جدا تحبس الأسرار في قلبها حتى تموت، وإذا دفن تعلم أن السر خلاص انتهى. والله فعلا في من الناس دي موجود، ما تعتبرش الأمر كده، لكن القضية قضية من هؤلاء؟ قلة أحد مشايخنا أن يقول لنا هذا، يقول لك لو قلت الخبر ونحن نعمل مثلا مجلس فقه في الحته الفلانيه بكره بعد الفجر، بس ما تقولش حد. يقول لنا كده الشيخ، يقول ما تقولش حد. هتلاقي الاخبار وصلت للناس وتلاقيهم كلهم في الفجر قبل الفجر. ده الكلام ده فين؟ بالليل بعد ما خلصنا الدرس. يعني احنا خلصنا الدرس النهارده المفروض بكره الفجر، فيجي يقول لك سر كده، تبص تلاقي الناس كلها جنب بكره. مين اللي قال لهم؟ مين اللي جابهم؟ فهي القضيه دي مصيبه. لكن هل معنى ذلك انه يوجد ناس تكبت الأسرار في قلوبهم؟ نعم، بس قلة قليلة. نعم. قال إفشاء السر وإخلاف الوعد والعياذ بالله، طبعا دي مصيبة أخرى، يخلف وعده والعياذ بالله. والكذب في القول، أن يكون كذاب أو يعبر بكلمات فيها كذب، واليمين، وطبعا دي آفة أعظم. وكل ذلك منهي عنه إلا ما رخص فيه من الكذب لزوجته وفي الحرب. والثالثة فين؟ إصلاح بين الناس. إصلاح بين الناس. يبقى لما يجي يقول للزوج إيه؟ يقول لها إيه؟ يقول لها ما رأيت والله، خلي بالك ده قصد، ما رأيت والله مثلك في الجمال على وجه الأرض. وهو في النفس إيه؟ رأى ولا كذاب؟ فده بالنسبة للنساء. وبالنسبة للحرب طبعا زي ما ذكرنا، وبالنسبة لإيمان تاني الإصلاح بين المتخاصمين هذا جائز. اللي يروح يقول له مثلا لا ده فلان مجلسني عن الخير وكذا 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 وأشياء كهذه، فهل يجوز هذا الكذب؟ رخص فيه بعض، لكن الاستطراد في مثل هذا كذب. عشان الحديث ده له حكمة وله حكم. أما إن واحد يقرأ هذا الحديث وبعدين يقول لك بس كده فيبدأ بقى يستطرد، اعرف إن ده يعني هيفتح على نفسه باب شر. فليحفظ الإنسان من مثل هذا، لأن الكذب هو اسمه كذب، لكن رخص بذلك يعني بتضييق جدا، بتضييق إيه؟ جدا. قال وضابطه أن كل مقصود محمود لا يمكن التوصل إليه إلا بالكذب، فهو فيه مباح إن كان ذلك المقصود مباحا، وإن كان المقصود واجبا فهو واجب، فينبغي أن يحترز عن الكذب مهما أمكن على قدر المستطاع كما ذكرنا. قال وتباح المعاريض بقوله صلى الله عليه وسلم إن في المعاريض مندوحة عن الكذب. هذا الحديث كان بلفظ هذا ضعف بعض العلم، إلا أن له طرق أخرى بروايات أخرى تحسنه. إن في المعاريض مندوحة. إيه بقى المعاريض المندوحة؟ ذكرونا
قل. النبي صلى الله عليه وسلم قال أنا ابن ماء. لا بس هو الحديث ده قال ايه؟ انا من ايه؟ من ماء. لما قال للجماعه دول وهو بعد ما كان صادق ولا لا؟ كان صادق صلى الله عليه وسلم، لكن هو عرض في مثل هذا. ويجوز الانسان ان يعرض في مثل هذا اذا كان شر. يعني مثلا لما يجي له واحد من اشر الناس ويجي يسلم عليه يقول له اهلا ده انت راجل يعني الحمد لله رب العالمين. قال ايه هو؟ وانت والله يعني الحمد لله كويس برضه كده؟ لا وممكن يقول له والله انت فيك خير. لان هو مسلم ومش مسلم. فممكن انسان يبقى يعرض بمثل هذا، لكن هذا الكلام لا يكون على اساس انه يكذب شر. لما يقول له كده يقول بقى الخمر حلال، انا هشرب الخمر كده، والشيخ يقول لي ده انت كده تمام. لا ما ينفعش. لكن يجوز الانسان انه يعرض ببعض المعارض في الكلام التي يعني تصد بابا من الشر. واضح يا اخوان؟ قال وانما تصلح المعارض عند الحاجه اليها، فاما مع غير الحاجه فمكروهه لانها تشبه الكذب، يبقى انسان كذاب. فمن المعارض ما روينا عن عبد الله بن رواحه رضي الله عنه، وانا كلما صراحه اقصد الكلام ده متحف رضي الله عنه انه اصاب جاريه له فعلا. يعني هو كان عنده جاريه، والجاريه دي زوجته محذره، هو اعتقد لان حلال دي حلال من الجماعه يعني، لكن هي محذره من مثل هذا. فمن المعارض ما روينا عن عبد الله بن رواحه رضي الله عنه انه اصاب جاريه له فعلمت امراته فاخذت شفره. شكل ذلك فاخذت شفره ثم اتت فوافقته قد قام عنها. اول ما جه وخلاص الموضوع انتهى فقالت افعلتها؟ فقال ما فعلت شيئا. طبعا هو عايز ينجو ان هي كده واخده في ايديها حاجه. فقال ما فعلت شيئا. قال لتقرأن القرآن. لو انت بقى مش قلب يقرأ القرآن، مع ان الكلام فيه نظر يعني، الكلام في حد ذاته مش فاكرين الكلام اللي ذكرناه ومش فاكرين كلام اصلا فيه نظر يعني، لكن على اي الاحوال هم يفهمون ان هو لو كان جنب مش هيقرأ ايه؟ القرآن. نعم. لو طبعا لو ده طالب علم معانا كان زمان قال آية الكرسي ونام وخلاص على كده، كان ينفع ولا لا؟ قالت لتقرأن القرآن. قالت لتقرأن القرآن أو لأبعجنك ربط تعديل الكتاب. فقال رضي الله عنه وفينا رسول الله يتلو كتابه إذا انشق معروف من الفجر ساطع يبيت يجافي جنبه عن فراشه إذا استثقلت بالكافرين المضاجع. أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنات أننا قال واقعون. قالت المرأة قالت آمنت بالله وكذبت بصري. اللي حصل. فأنا كل لما أسمع الكلام ده بصراحة بيتحفل يعني، فلو في نساء من إيدهم خير والله هيتزوج واحدة منها تاني، دي مش كويسة ولا إيه؟ قالت آمنت بالله وكذبت بصري. فده دليل على أنه يجوز الإنسان يعرض ولا لا يجوز؟ نعم يجوز. وكان النخعي إذا طلب قال للجارية، يحب واحد بقى الناس جايين طلبة علم وكده عايزينك بتاع فمش عايزهم هو، قال للجارية قولي لهم اطلبوه في المسجد. قولي لهم اطلبوه في المسجد. هنا اطلبوه في المسجد يعني ايه؟ دلوقتي ولا امتى؟ اطلبوه في المسجد بقى بكره ولا بعد؟ مش كده ولا ايه؟ خلي بالك من التعريض ده، عشان التعريض ده انا بعرفه، عشان حد يعرض يقول لي استنى ما جيتش الدرس عشان خاطر ها؟ قال الآفة الثامنة نختم بها إن شاء الله. قال الآفة الثامنة الغيبة، وقد ورد الكتاب العزيز بالنهي عنها وشبه صاحبها بآكل الميتة والعياذ بالله. وفي الحديث إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. نعم، وحديث طويل يعني عارفين. وعن أبي برزة الأسلمي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه. وفي رواية ولما يدخل الإيمان قلبه، إلى أن أحفظها. لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم
فإنه من تتبع عورة أخيه تتبع الله عورته سبحان الله. ومن تتبع عورته ده المؤمن ضرائع والعياذ بالله. ومن تتبع الله عورته فضحه يقوم يفضحه ولو في جوف بيته، نسأل الله العافية والسلامة. وفي حديث آخر: إياكم والغيبة فإن الغيبة أشد من الزنا، إن الرجل قد يزني ويشرب ثم يتوب ويتوب الله عليه، وإن صاحب الغيبة لا يغفر الله له حتى يغفر له صاحبه. وهذا ضعيف هذا الحديث. وقال علي بن الحسين رضي الله عنهما: إياك والغيبة فإنها إدام كلاب الناس، والأحاديث والآثار في ذلك كثيرة. ومعنى الغيبة أن تذكر أخاك الغائب بما يكرهه إذا بالغ، إنك تقعد في مجلس تقول أصل فيه وعلي وفيه وعلي وفيه وعلي، صدق ولا كاذب يا إخوة؟ إنها صادق ولا فعلا هو صادق، بس دي اسمها إيه؟ غيبة. نعم. قال: سواء كان نقصا في بدنه كالعمش والعور والحول والقرع والطول والقصر، يعني أي شيء أنت بتلزمه بها والعياذ بالله، ونحو ذلك. أو في نسبه كقولك أبوه نبطي من الشام يعني، أو هندي أو فاسق. والنبطي الشام ممكن يطلق أحيانا على هم الأجانب يعني، هم غير المسلمين غير الأعراب يعني. قال: أو هندي أو فاسق أو خسيسي ونحو ذلك. أو في خلقه كقولك هو سيء الخلق بخيل متكبر ونحو ذلك. أو في ثوبه كقولك هو طويل الذيل أو واسع الكم واسع الثياب، انك تقعد تقول له ايه اللي لابسه ده بيلبس كذا بيعمل كذا. نعم. والدليل على ذلك ان النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الغيبه قال: ذكرك اخاك بما يكره. قال: ارايت ان كان في اخي ما اقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: ان كان في اخاك ما تقول فقد اغتبته، وان لم يكن فيه ما تقول فقد نهبته. واعلم أن كل ما يفهم منه مقصود الذنب فهو داخل في الغيبة، سواء كان بكلام أو بغيره، كالغمز والإشارة والكتابة بالقلب. مش لما يجي واحد عامل له كده يبقى أنت كده ما اغتبتوش، لا أنت اغتبته. نعم. قال: كالغيبة والإشارة والكتابة بالقلم فإن القلم أحد للسانين. قال: وأقبح أنواع الغيبة غيبة المتزاهدين المرائين، مثل أن يذكر عندهم إنسان فيقول: الحمد لله الذي لم يبتلينا بالدخول على السلطان. إيه رأيك في الكلام ده؟ واحد يجي يخش عليك يقول له: إيه رأيك في فلان؟ يقول له: الحمد لله، بس ما تخليش أكلم، الحمد لله الذي جعلنا نواظب على الصلاة. عملت إيه أنت كده؟ عملت إيه أنت كده؟ ارتبت يعني فلان ده ما بيصليش، يعني أحسن منه بيصلي مثلا يعني. صلى الله عليه وسلم. قال: مثل أن يذكر عنده إنسان فيقول: الحمد لله الذي لم يبتلينا بالدخول على السلطان، والتبذل في طلب الحطام الدنيا. أو يقولون: نعوذ بالله من قلة الحياة. هو بيقول لك: إيه رأيك في فلان؟ نعوذ بالله من قلة الحياة. أنت عملت إيه كده؟ ارتبت. يقول: أو نسأل الله العافية، فإنهم يجمعون بين ذم المذكور ومدح أنفسهم. وربما قال أحدهم عند ذكر الإنسان: ذاك المسكين قد بلي بآفة عظيم. هو بقى يذكر إن هو بقى يعني خايف عليه كده. تاب الله علينا وعليه، فهو يظهر الدعاء ويخفي قصده. واعلم أن المستمع للغيبة شريك فيها. يعلم أن المستمع للغيبة شريك فيها، ولا يتخلص من إثم سماعها إلا أن ينكر بلسانه، فإن خاف فبقلبه، وإن قدر على القيام أو قطع الكلام بكلام آخر لازمه ذلك. يبقى أحلى حاجة إنك تعملها تعمل إيه؟ تمشي. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أذل عنده مؤمن وهو يقدر أن ينصره أذله الله عز وجل على رؤوس الخلائق. وهذا وإن كان حسنه لكن في سنده مقال، في سنده ضعف. وقال صلى الله عليه وسلم: من حمى مؤمنا منافق يعيبه بعث الله ملكا يحمي لحمه يوم القيامة من نار جهنم. وهذا في سنده أيضا يقال لكنه التحسين أقوى. ورأى عمر بن عتبة مولاه مع رجل وهو يقع في آخر، فقال له: ويلك نزه سمعك عن استماع الخنا كما تنزه نفسك عن القول به. فالمستمع شريك القائل إنما نظر إلى شر ما في وعائه فأفرغه في وعائك
ولو ردت كلمة سفيهة فيه لسعي بها رادها كما شقى بها قائلها. وقد وردت أحاديث في حق المسلم على المسلم تقدمت في كتاب الصحبة. هنقف عند قول المصنف: فصل في بيان الأسباب الباعثة على الغيبة وذكر علاجها. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه.